رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث. फिर से. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث. ضغثا सा को मोटा नहीं करना. फिर से पढ़ें. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث. فاضرب به ولا تحنث. إنا وجدناه صابرا. نعم العبد إنه أواب. نعم العبد إنه أواب. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. أولي الأيدي والأبصار. أولي الأيدي والأبصار. إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار. إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار. وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. وإنهم
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار وكل من الأخيار هذا ذكر هذا ذكر هذا ذكر هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب وإن للمتقين لحسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعندهم قاصرات الطرف أتراب وعندهم قاصرات الطرف أتراب أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب هذا ما توعدون ليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد إن هذا لرزقنا ما له من نفاد من نفاد هذا وإن للطاغين لشر مآب وإن للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها فبئس المهاد جهنم يصلونها فبئس المهاد جهنم يصلونها فبئس المهاد جهنم يصلونها فبئس المهاد فبئس المهاد فبئس المهاد هذا فليذوقوه حميم وغساق هذا فليذوقوه حميم وغساق حميم وغساق حميم وغساق وآخر من شكله أزواج وآخر من شكله أزواج فرسة وآخر من شكله أزواج هذا فوج مقتحم معكم هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم لا
القرار فبئس القرار قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار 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 إن ذلك لحق تخاصم أهل النار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار قل إنما أنا منذر قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار قل هو نبأ عظيم قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون يختصمون ता को मोटा नहीं करें फिर से إذ يختصمون إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين
فسجد الملائكة كلهم أجمعون فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين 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 قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين أستكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم قال فاخرج منها فإنك رجيم फिर से पढ़े खास साकिन पर कलकला नहीं करें قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون رب فأنظرني رب فأنظرني फिर से قال قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون يوم يبعثون يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم إلى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين إلا عبادك منهم المخلصين قال فالحق والحق أقول قال فالحق
ولتعلمن نبأه بعد حين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.